السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي طلبة طلاب Primary 5، أهلا وسهلا بكم. With you Mr. محمد النادي. Today inshallah we'll complete Theme 1 Number Sense and Operations, Unit 2 Number Relationships, Concept 2 Vectors and Multiples. Lesson 8 Factors or Multiples. حبايبي الليسون ده انا بقول ان هو تقريبا كده هو ريفيجن على كل اللي احنا عرفناه، الفاكتورز والمالتيبلز. بيديك شويه بوينتس بس بتفتكر بيهم وات ذا مينينج اوف فاكتور، ازاي اشتغلنا على الفاكتورز، ازاي اشتغلنا على المالتيبلز، ايه هم تاني سريعا كده يلا بينا نفتكر. اوكي، وات از ذا ريليشن بتوين فاكتورز اند مالتيبلز. حبايبي طبعا كلنا عارفين ان لو جيت مثلا لنمبر زي 35 وطلبت منك تجيب الفاكتورز اوف 35، فلو احنا فاكرين في الفيديو اللي اتفرجنا عليه قبل كده، لان الفاكتورز عندنا يعني بنسال نفسنا which number by what او what by what يدينا 35، فبندور كام باي كام يدينا ايه 35. فكنا بنقول ممكن تكون 5 times 7 or 1 times 35. يبقى النمبرز دي لو عملنا لهم ملتبلاي هيطلع معايا الانسر مين 35. هل في حاجه تاني لو عملنا لها ملتبلاي 35؟ قال لي لا يا مستر، يبقى هم دول الفاكتورز اوف 35. مين هم؟ 1 5 7 and 35. الاوبوزيت بقى للفاكتورز هي المالتيبلز. ليه يا مستر المالتيبلز هي الاوبوزيت؟ لان 35 تعتبر هي المالتيبلز للنمبرز دي. يبقى 35 مين الفاكتورز دي؟ هي 1 و5 و7 و35. اما ال 35 تعتبر مالتيبلز لمين؟ فاقول له مالتيبلز لنفس النمبر اللي هم ال1 وال5 وال7 وال35. يبقى الفاكتورز هم دول النمبر بيكونوا فاكتورز لل 35، اما ال 35 تعتبر مالتيبل لمين؟ للفاكتورز اللي عندنا. اوكي، يبقى هي واحده ايه؟ واحده منهم اوبوزيت للثانيه، دولت فاكتورز صغيرين لنمبر كبير، اما الكبير بيكون مالتيبلز لمين؟ لنمبر صغير. اوكي، طيب تعال نتكلم شويه عن الفاكتور، ناخد عنه شويه اكزامبلز كده او حاجات نوتس يبقى فاهمينها. ايه هي؟ the first ان ال1 is a factor of ال1 is a factor of all numbers. ال1 is a factor of all numbers، يعني دايما هتلاقي ان ال1 موجود في الفاكتورز لاي نمبرز في الدنيا كلها. the second each number except 0 has a finite number of factors. لو انا مسكت اي نمبر زي 35 وجينا نعد how many factors do you have، هتلاقي عندك فيه 1 2 3 4 factors، هتلاقي عندك فيه ايه only 4 factors. اوكي، طيب each number except 0 has a finite number of factors. each number except 0 has a finite number of factors. يبقى كل نمبر عندنا except 0 بيكون عنده ايه finite number of factors. يعني اقدر اعد فيه عنده how many factors. any number is divisible by each of its factors. يعني ايه divisible يا مستر؟ يعني اقدر اعمل divide، يعني اقدر اعمل 35 مثلا divided 5. we can do 35 divided 7. لما اعمل لها divide هيطلع ليها answer. عشان كده بيقول لي ان اي نمبر عندنا divisible by its factors. factor of a number is smaller than or equal to this number. الفاكتور دايما لازم بيكون اصغر من or equal مين؟ النمبر اللي معانا. اوكي، طيب multiple number 1، يا ترى ال1 multiple لكل النمبر؟ قال لي لا. امال مين؟ قال لي 0 is a multiple of all numbers. لو انت فاكر لما نيجي مثلا نجيب multiple لاي نمبر for example what are the multiples of number 5؟ تلاقيني ببدا باول حاجه ايه 0 5 10 15 20، تلاقيني بدات ب0. طب مين هم المالتيبلز اوف 10؟ 0 10 20 30. اوكي، مين هم المالتيبلز ل 20؟ اقول له 0 20. فدايما تلاقي الزيرو هو دايما موجود في كل المالتيبلز اللي عندنا. يبقى لما اجي اقول لك مين هو المالتيبلز اوف all numbers تقول لي مين 0. the next each number except 0 had an infinite number of multiples. لو انتوا فاكرين في السيشن اللي فات لما جينا اتكلمنا عن المالتيبلز قلت المالتيبلز عندي ده كتير جدا، فاما هو لازم يقول لي انا اقف فين، يعني up to كام، up to 50 up to 30، او باخد منهم 6 7 numbers and stop. لو احتجت زياده ازود، ما احتاجناش خلاص it's enough. اوكي، فالمالتيبلز as an infinite يعني النمبرز ليها كتيره جدا. اوكي،
multiple is the product of two factors or more. المultiple is the product of two factors or more. يعني لو خدت two factors عملت لهم multiply بيطلع لي مين؟ المالتيبل عندنا اللي هو 35. non-zero multiple of a number is greater than or equal to this number. دايما بيكون المالتيبل بيكون اكبر من النمبرز بتاعته. يعني 35 تلاقيها اكبر من ال1 اكبر من 5 اكبر من 7 or equal. ممكن تكون equal ليها. اما الفاكتور بيكون يا اما smaller than or equal. اوكي يبقى خلي بالك ده من الفاكتور بنجيبه في حاجات اللي هي صغننه، اما المالتيبل تبقى حاجات ايه؟ great تبقى number big number. اوكي يا شباب؟ اوكي بعدها اتعلمنا في الفيديوز اللي بعدها اتعلمنا ايه هو ال greatest common factor، وعرفنا how can we find greatest common factor، وخدنا ليه two method اللي هم ال listing method و prime factorization، وكمان اتعلمنا ال LCM how can we find it in the last video in lesson 8 and 9، وعرفنا برضه ان هو كمان عنده two method listing method and prime factorization. لو انت مش فاكرهم ارجع تاني تشوف الفيديوز اللي فاتت هتلاقينا بالديتيلز مديك كل معلومه فيهم ايه هي and how can we do it. اوكي النوتس الجديده اللي انا عاوز ازودها لك المره دي واقول لك لو انت جبت ال greatest common factor between two numbers، انا اديتك two numbers اوكي وقلت لك هات ال greatest common factor، وكمان جبت لي ال least common multiple to the same number. اوكي طيب لو انت عملت مالتبلاي اللي هو ال greatest وال least دول عملت لهم مالتبلاي قال لي يطلع ايكوال مين؟ قال لي يطلع ايكوال للتو نمبرز دول نفسهم لو عملت لهم مالتبلاي. مش فاهم يا مستر، اديني اكزامبل عشان افهم الفكره دي. اوكي بص يا سيدي انا دلوقتي هجيب الجريتست كومن فاكتور والال سي ام للتو نمبرز دول 6 اند 16. يلا بينا تعالى نجيبهم مع بعض ونشوف هاو كان وي جيت ات. يلا هشتغل بأني طريقه. بص اختصر على نفسك، لو قال لك هات جريتست كومن فاكتور وليست كومن مالتيبل هما الاثنين عاوزهم، رايي روح استخدم برايم فاكتورايزيشن ما تضيعش وقت، دونت ويست يور تايم. اما لو رحت استخدمت الليستنج ميثود فالفاكتور ليه طريقته والكومن فاكتورز على ما تجيبهم، والمالتيبل ليه طريقته وتجيب الكومن مالتيبل ليها طريقه كبيره قوي هنا وهنا وهتاخد وقت كتير. انا رايي لا انا اروح على طول اشتغل على الايه اهو 6 2 times 3 شكرا خلصت. وادي 16 ها what by what 2 times 8 ال 8 4 times 2 ال 4 it's 2 times 2. وبعدين تيجي تقول لي والله يا مستر ال 6 عندنا equals 2 times 3 اوكي and the 16 equals 2 times 2 times 2 times 2. واصحابي طبعا الشاطرين عارفين انا ليه سبت هنا ال 3 under empty space عشان احنا عارفين اتفقنا لازم لما اعمل اللي هو الجريتست او الليست لازم الحاجات اللي شبه بعض under each other واللي مش شبه بعض نبعدهم عن بعض. اوكي وبعدين يلا بينا نروح نجيب الجريتست كومن فاكتور لوحده وبعدين هنجيب الليست كومن مالتيبل. اوكي يلا بينا. مين هو الجريتست كومن فاكتور؟ which number is repeated up and down. فمين هو؟ هتلاقي 2 بس. اوكي طب مين هو الليست كومن مالتيبل؟ اصحابي اللي ذاكروا كويس الفيديو اللي فات هتلاقي بقى ايه؟ from each number we take only from each column take one number. يعني from the first column take 2 from the second column take 3 from the third column take 2 from the fourth I'm sorry here it's a 2 from after that here it's 2 fourth it's a 2 fifth it's a 2. Then I start to make multiply 2 by 3 6 by 2 12 12 by 4 it's 48. اوكي طيب تعالى معايا كده قول لي بقى لو عملت 2 by 48 تطلع معانا كام؟ 2 by 8 16 6 carry up 1 2 by 4 8 1 it's 9. انا هنا عملت ايه؟ انا هنا عملت الملتبلاي اللي هو قال لي عليه ان الجريتست باي الليست طلعوا معايا 96. طب بيقول لي ده بيطلع ايكوال لمين؟ بيقول لي بيطلع ايكوال للبرودكت اوف ذا تو جيفن نمبر. يعني لو انا مسكت ال 6 وال 16 دول نفسهم وقلت اعمل لهم ملتبلاي لازم يطلع معايا الانسر ليهم هم كمان 96. يبقى النمبرز الاصليين لو عملت لهم ملتبلاي يطلع نفس الانسر لمين؟ للجريتست باي الليست. جريتست باي الليست. يبقى انا اقدر اجيب الجريتست والليست اوكي بعد ما اجيب لو عملت لهم ملتبلاي يطلع هو الانسر لمين؟ للبرودكت اوف ذا تو جيفن نمبرز. اوكي يا شباب طيب تعالى نشوف كويستشن بفكره ثانيه عن نفس الموضوع ده ممكن يجي لي بس بشكل تاني. فور اكزامبل this one two numbers بيقول لي معاك two numbers مين هم؟ one of them is 12. اوكي واحد منهم اسمه 12 ماشي يا عم ادي 12 اوكي ماشي وبعدين
طب فين السكند نمبر؟ قال لي مش عارف مين هم السكند نمبر. مشكله دي. طب ما انت لازم تديني التو نمبرز عشان اعرف اجيب الجريتست والليست. طب بص كده بيقول لك their greatest common factor is 2. هو اداك بقى المره دي الجي سي اف ب 2 واداك ال سي ام ب 60. يبقى انت معاك الجريتست ومعاك الليست. فبيقول لك find the other number. اجيبه منين؟ فهلاقي ان الرولز ديت it's very important to use it. ليه يا مستر؟ ما احنا اتفقنا لو انا عملت الجريتست common factor by least common multiple اللي هي 2 باي 60 تطلع معانا equals 120. ال 120 دي هتطلع هي المالتبلاي ما بين ال 12 والسكند نمبر، تطلع لازم برضه بال 120. الرول دي هي بتقول لي كده، بتقول لي ان انا لو عملت ال 12 اللي هو one of the number by the second number لازم يطلع نفس الانسر اللي هو بتاع الجريتست باي الليست. طب واجيبه ازاي يا مستر؟ ده سهل جدا، اصحابي كلهم عرفوه. 12 باي كام يا ولاد؟ ايكوال 120. شاطرين، ايكوالز 10. طب ودي جبناها ازاي يا مستر؟ كاني عملت ايه؟ ديفايد. 120 divided 12 equals 10. So the second number is 10. The second number is 10. لو مش مصدقني روح لوحدك هات ما بين ال 10 وال 12 هات لهم الجريتست كومن فاكتور والليست كومن مالتيبل، هتلاقي ان الجريتست بتاعه ما يطلع 2 والليست هيطلع 60. اوكي يا اصحابي؟ طيب يلا بينا ناخد بقى فكره ثانيه جديده. ايه بقى الفكره الجديده؟ بيسالني يا ترى greatest common factor or least common multiple. يا ترى هستخدم ده ولا استخدم ده؟ مش فاهم. ممكن يجي لي ستوري بروبلم ويقول لي ايه رايك هنا عشان احل الكويستشن ده استخدم greatest or least؟ اقول له طب انا اعرف ازاي؟ بص يا سيدي، what kind of story problem might involve finding greatest common factor. هعرف ازاي ان انا امتى استخدم greatest common factor؟ قال لي this problem usually عادة involve dividing. تلاقي مثلا بيقول لك عايزين نعمل divide، distributing, equally, cutting into pieces or breaking something into groups. في حاجه كده بقى كاني بعمل لها ايه؟ عايز اقسمها لبارتس صغيره، عايز اعمل لها dividing into small parts, distributing equally into small parts, cutting equally into small parts. معانا ده وده وعاوز اديهم the same money، فاعملها ازاي؟ فاجيب الجريتست كومن فاكتور. اوكي، واحد محوش كذا والتاني محوش كذا وعايز اقسمهم عليهم هما الاثنين، فايه بقى الجريتست كومن فاكتور؟ ده ممكن ناخد هنا كذا وهنا كذا. اوكي، يبقى الجريتست كومن فاكتور هو دايما بتاع الايه؟ ان انا عايز اعمل لحاجه ايه؟ dividing. اما الليست كومن مالتيبل امتى نستخدمه؟ قال لي these problem usually involve something repeated. حاجه بيحصل لها repeated. انا بلعب كل يوم 8 hours وصاحبي كل يوم مثلا 10 hours. خلاص، عاوز اشوف الحاجه دي لما يحصل لها repeating امتى انا وهو يحصل ما بيننا equal. اوكي، يحصل multiple items، يكون عندك في حاجه بيحصل ليها multiple skip counting or when two things occur at the same time. لو انا عاوز حاجتين يحصلوا في نفس الوقت، امتى الكلام ده يحصل؟ ساعتها بستخدم الليست كومن مالتيبل، هو اللي يجيب لي امتى حاجتين يحصلوا at the same time. مستر ممكن ناخد بقى بروبلم ونشوف؟ يلا بينا. For example, أمنية has two strips of cloth. طيب أمنية معاها two strips of cloth، عاوزة تعمل إيه؟ تقول لي one is 35 centimeters wide، واحدة منهم 35 centimeters wide. أوكي، يبقى الواحدة من الكلوث دي هي 35 centimeter and the other is 75 centimeters wide. يبقى واحدة منهم يا مستر 35 wide and the other one it's 75 wide. يبقى واحدة الوايد بتاعتها أكبر من التانية. She wants to cut both pieces. cut، خلي بالك. both pieces into strips of equal. عايزة تقطعهم into equal widths that are as wide as possible، بحيث يكون الوايد بتاعهم هما الاتنين زي بعض. طب أنا عايز أقطعهم، أعمل لهم cutting into equal. cutting into equal ما يفكركش بحاجه، بيفكرني بالجريتست كومن فاكتور. يبقى اعمل ايه؟ بيقول لي do you have to find greatest or least؟ اقول لا طبعا we will find the greatest common factor. اوكي، طب ودي نجيبها ازاي يا مستر؟ قال لي على طول تروح رايح بقى بالستبس بتاعتك الطبيعيه، تروح رايح تقول لي ادي 35 وتشتغل برايم فاكتورايزيشن اتس 5 باي 7 وتيجي لل 75 تقول لي equals
what by what equals 75. طبعا يا مستر لو عملنا لها divided 5 هنقدر نجيب لها الانسر بتاعتها. هتطلع كام يا اصحابي؟ ها مين شاطر يقول لي؟ ها برافو عليكم. قال لي يا مستر لو عملنا 5 times 15 equals 75. وبعدين 15 ده نخليها كام باي كام؟ 3 by 5. Then we'll start to write this 35 equals 5 times 7 and 75 equals 5 times 3 times 5. فيطلع مين هو ال greatest common factor اللي لازم يكونوا نفس الوايد عندنا؟ هي برافو عليكم، هي مين؟ ال 5. يبقى what is the answer? The answer is 5. 5 دي هي ديت الوايد اللي انا اقدر اقطع بيه عشان يكونوا into the same strips. اوكي يا حبايبي؟ يعني لو مسكت اول بيس عندنا اعملها 5 5 5 5 والثانيه 5 5 5 فيطلع الستريبس كلهم ار ايكوال، يطلعوا كلهم قد بعض. دي هتطلع لي 7 ستريبس والثانيه هتطلع لي 15 ستريبس but all of them have the same wide، كلهم عندهم نفس الوايد اللي معانا. اوكي طيب ناخد اللي بعده. Another question. Omar exercises every 12 days. Rana exercises every 8 days. عمر بيتمرن every 12 days. كل ما بيجي عليه 12 days بيبدأ يعمل ايه؟ exercise. Rana exercises every 8 days. Both friends exercised together today. هما الاتنين النهارده بيتمرنوا مع بعض. بعدين عمر after 12 days هيبدأ يتمرن تاني، لكن رنا after 8 days هتتمرن تاني، يعني رنا هتبدأ تتمرن قبل عمر. اوكي وهكذا بقى. طيب بيقول لي بقى how many days will it be until they exercise together؟ امتى هما الاثنين هيرجعوا يتمرنوا مع بعض تاني؟ يعني هما النهارده اتمرنوا مع بعض، بعد كام يوم هيرجعوا يتمرنوا مع بعض تاني. يعني دي حاجه يحصل فيها repetition، حاجه بيحصل فيها repeating لغايه لما نوصل هما الاثنين يتمرنوا. repeating المستر هنا repeating دوت اللي هو ايه؟ ده اللي هو least common multiple. طب وده نجيبه ازاي يا مستر؟ زي طريقه الليست common multiple العاديه. ادي 12 يا مستر equals 3 times 4 and this 4 will be 2 times 2 and the 8 will be 2 times 4 and the 4 will be 2 times 2. Then 12 equals 2 times 2 times 3 and the 8 equals 2 times 2 times 2. So it will be least common multiple. نجيبه ازاي يا مستر؟ from each column take one number. اوعى اصحابي ينسوا الموضوع دوت ان from each column take one number. Then start to make multiply. 2 by 2 it's 4, by 3 12, by 2 it's 24. So after 24 days they will be exercise together again. The next question. Minna is giving her friends pencils and a special eraser. The store sells pencils in boxes of 8 and erasers in boxes of 10. If Minna wants the same number of each, منى عاوزة تجيب نفس النمبرز منهم هما الاتنين. يعني عاوزة تشتري pencils والeraser. What is the minimum number of pencils that she will have to buy؟ يا ترى عاوزة اجيب المينيمم نمبر اوف pencil اللي هي ممكن تجيبها عشان تكون جابت pencils وeraser قد بعض. ما هي لو جابت 8 pencils مفروض عليها لازم هتاخد 10 erasers، فده اقل حاجة. طب هتعمل ايه بقى؟ ما حدش بيقول لي بقى ما ناخد 2 يا مستر، لا هو لازم هتاخد البوكس على بعض. فايه بقى؟ ايه بقى البوكسز يا مستر توصل معايا بحيث ان انا هاخد مثلا erasers عندي 10 فممكن تبقى 10 20 30 40 50 60 فبدور على ال8 نفس النظام. يبقى دي حاجه بيحصل فيها repeating، يبقى كمان دي كمان هستخدم فيها ال LCM. فبقول له ادي ال8 يا مستر لسه جايبينها طبعا 2 times 2 times 2. طبعا اصحابي ممكن يجيبوها على طول 2 by 2 by 2. خلي بالك لازم يكونوا prime numbers with 10 it's 2 times 5. Then least common multiple will be 2 by 2 by 2 by 5. It will be 2 by 2 4 by 2 8 by 5 it's 40. يبقى لازم يا مستر هتشتري 40 pencil. ما هي لما هتجيب 40 pencil يبقى ده نفس الوقت اللي هتجيب فيه 40 erasers. هو ده المينيمم نمبر اللي هيخليهم there are equal.
كده أصحابي نكون خلصنا كل أفكار عندنا greatest common factor and the least common multiple. كده نكون حبايبي خلصنا lesson النهاردة. Thanks a lot for your watching. See you إن شاء الله in the new video. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.